تعرضت فيه النهاردة سيدتين جزائريتين في فرنسا إلى الطعن في باريس أمام أطفالهم. كان الطاعن يردد: عربية قذرة عودي إلى بلادكم. Pendant plus de 24 heures, aucun journaliste, aucun média n'a fait état de cette agression au couteau qui visait des femmes en foulard, dont l'une des femmes s'est vue arracher son foulard, ok? وأمام برج إيفل تم الاعتداء على سيدتان مسلمتان بالحجاب، مع أن الجزائريين هم آخر ناس يتقال لهم عودوا إلى بلادكم، فقد استعمر الفرنسيون الجزائر 130 سنة، لكن منه لله مكر اللي صحى كل النعرات. الذنب الوحيد لهات السيدتان هما أنهما مسلمتان يرتديان اللباس الإسلامي. متطرفين الإسلاميين فسيقتلوننا المرة تلو المرة، إذا لم نتحرك ستصبح مشاهد الموت من يومياتنا. ما لبث هذا الخطاب أن لقي صدى لدى بعض الفرنسيين، ففاضت بعض مواقع التواصل الاجتماعي بخطاب الكراهية والتهجم على مسلمي فرنسا، إضافة إلى منشورات تحرض على الانتقام منهم. السلام عليكم. في هذا الفيديو هنتناولوا فيه واحد الخبر اللي كان قبل يوم، وهو طعن سيدتان مسلمتان في أمام الضاحية البارزية المعروفة وأمام برج إيفل. تم الاعتداء على سيدتان مسلمتان بالحجاب، وجاء فرنسيان وطعنوهما عدة طعنات. إحدى السيدات 6 طعنات تعرضت لها، والأخرى لديها إصابات على مستوى اليد، حيث كانت تقاوم هاد الأشخاص الذين يقومون بالطعن. الذنب الوحيد لهات السيدتان هما أنهما مسلمتان يرتديان اللباس الإسلامي. وهذه العنصرية الفرنسية التي أججها وأحياها الرئيس الفرنسي بهذا السلوك هذا، خطابه ضد الإسلام، بل أن المسلمين كما تتحدث مجموعة من المعطيات أن نسبة العنف ضد المسلمين في فرنسا وفي أوروبا أصبحت تتزايد بشكل كبير، وصلت زيادتها إلى 54%، وهذه تقارير رسمية. يعني نسبة العنف زادت في فرنسا بما يزيد عن 54%. ورغم ذلك الرئيس الفرنسي خرج وتحدث عن الإسلام فوبيا وأن الإسلام يعيش أزمة. بعد ذلك تمت الإساءة إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وخرج وندد بعد ذلك على ذلك الأستاذ الذي قتل بعدما أساء إلى النبي صلى الله عليه وسلم. اليوم هل سيخرج الرئيس الفرنسي ليندد بهذا الفعل العنصري ضد المسلمين؟ طبعا لن نسمع صوته، بل أن حتى المعطيات الأولية التي جاءت على حول هذه الجريمة التي تعرض لها مسلمتان من أصول جزائرية ويعيشان في فرنسا، عمل عنصري جبان من طرف اليمين المتطرف ومن طرف العنصريين الفرنسيين الذين يمقتون الإسلام ويكرهون المسلمين، رغم أننا نعلم الجرائم التي ارتكبتها فرنسا في حق المسلمين وفي دول شمال إفريقيا. وهذا قد تحدثنا عليه في فيديو سابق، ستجدون رابطه أسفل هذا الفيديو. فرنسا وجرائمها التي ارتكبتها في المغرب، في الجزائر، في تونس، وفي الكثير من دول إفريقيا المسلمة، مالي، السنغال وغيرها، كل هذه لم تكفيهم، بل يزيدون الآن عنصرية ونشر للكراهية ضد المسلمين، رغم أننا نعلم أن فرنسا اليوم تعيش الدول الإفريقية التي اليوم تستغلها. وهذا تحدث عنه رئيس وزراء إيطاليا، وتحدث عنه الكثير من الساسة، وحتى الرئيس الفرنسي السابق جاك شيراك تحدث عن ذلك، وستجد الرابط للفيديو فيه تفصيل لكل هذه الأمور. بل أنهم ارتكبوا جرائم وحشية حتى في السنوات السابقة، منها تجارب كيماوية وتجارب نووية في دولنا، ورخصوا لتجارب نووية لدول أخرى في دولنا. بالتالي فرنسا دولة ارتكبت جرائم عديدة، رغم ذلك لا زالت تحاول نشر الكراهية وتقافل الكراهية ضد المسلمين، ونتيجة ذلك ما حدث لهاتان السيدتان المسلمتان من طعن من طرف عنصري، من طرف إنسان يمقت. ونحن نعلم أن هناك الكثير من المقاهي والنوادي في فرنسا تحتضن هؤلاء العنصريين وتنمي الكراهية عندهم،
والسلطات الفرنسية تتعامل معهم بشكل عادي. في المقابل نرى السلطات الفرنسية تقفل المساجد، تقفل دور العبادة، تضيق على المسلمين بسبب أنهم لا يوافقون هوى فرنسا ودين فرنسا. فنلاحظ الآن فرنسا وعقليتها الآن العقلية الاحتلالية، العقلية التي تمت إلى القرون السابقة، قرون الاحتلال وقرون الاستبداد التي كانت تريد أن تفرضها فرنسا في دولنا، ولا زالت سائرة يعني بنفس العقلية وبنفس التصور. وهذا نتيجته ما حدث للسيدتان المسلمتان. طبعا الصحافة الفرنسية لم تتناول هذا الموضوع، بل أن حتى الشرطة الفرنسية نفسها حاولت أن تتكتم عن الموضوع حسب ما ذكرت وسائل الإعلامية. وسنشاهد هذا الفيديو لمسلم فرنسي يتحدث عن هذه الواقعة. Et je suis dépité. Je suis vraiment dépité. Pendant plus de 24 heures, aucun journaliste, aucun média n'a fait état de cette agression au couteau qui visait des femmes en foulard, dont l'une des femmes s'est vue arracher son foulard, ok? Ça, c'est la première chose. Pourtant, la police est intervenue très rapidement sur les lieux, et tant mieux. Mais vous savez très bien, aussi bien que moi, que lorsque la police intervient sur les lieux rapidement, et que c'est une attaque au couteau, t'as les services police-justice du Parisien, t'as les services police-justice de Le Point, Aziz Zemouri et Marc Le Plongeon pour pas les citer, t'as les policiers de Actu 17, parce que ce sont des policiers d'RC Média, d'ailleurs c'est les premiers à avoir donné l'information sur l'attentat, le terrible attentat qui a eu lieu envers ce professeur, et d'ailleurs nous pensons à sa famille. Et t'as aucun journaliste du service police-justice de BFM qui a fait état de cela. Là, je fais la vidéo maintenant, parce que je sais qu'aujourd'hui, ils vont en parler. D'accord? Ils vont en parler aujourd'hui, parce que forcément, les citoyens ont fait leur travail. C'est ça qui s'est passé hier. Aujourd'hui, il y a eu des centaines, voire des milliers de citoyens qui ont enquêté hier pour avoir des informations. طبعا لا حديث عن هذا الموضوع في فرنسا، لا حديث عن الطعن لمسلمين في فرنسا، بينما عندما قتل مدرس فرنسي شهدنا أن فرنسا كلها والصحافة الفرنسية كلها تحدثت، وحتى رئيس الدولة نفسه تحدث عن هذا الفعل. جرائمها لا زالت حية، تلك الجماجم الموجودة في المتاحف الفرنسية. ذنب أولئك الناس أنهم قاوموا الاحتلال الفرنسي، قاوموا الوجود الفرنسي على أراضيهم، فكان جزاؤهم قطع رقابهم ووضعها في المتاحف يزورها الناس. هذه هي الإنسانية، هذه هي قيم الإنسانية وقيم الحرية وقيم التعايش التي تصدرها فرنسا لنا اليوم. المعاملة السيئة ضد المسلمين بفرنسا وكل ما ينشره الإعلام الفرنسي من تشويه للمسلمين ونشر لما يسمى بالإسلاموفوبيا، أي التخويف من الإسلام ومن المسلمين، تكون نتيجته كما شاهدنا اعتداء على مسلمتان بريئتان. ذنبهم الواحد أنهم يدينون دين الإسلام، أنهم يلبسون تلك الثياب التي أمرهم الله سبحانه وتعالى. وهذا يؤكد لنا قول الله سبحانه وتعالى: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. وإلى فيديو آخر نحييكم والسلام عليكم.